متابعين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد. اليوم فكرة الفيديو عبارة عن نلعب لعبة MM2 و okay لعبة MM2 وقبلش okay دقيقة. لعبة MM2 لان عن جد انا فعليا ساحبة على لعبة MM2 كثير. ف okay طبعا بدي العب MM2 بس احاول اني ما اخسر قدر الامكان، يعني اهرب من قاتل واجمع بنفس الوقت. ف يلا قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تحطوا like، share، اشتراك، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شيء جديد. بس طبعا انا حاس شاكة انه القاتل ابو الاسود هذا، ولا لا هاي البنت الذهبية. لا شكل ولا حدا من اللي قلناه. okay طبعا انا كنت بجمع ل انا معاي 283. انا بجمع فعليا هسه للقدرة. وين هاي؟ انا فعليا هسه okay انا بدي اشتري من هاي، بنفس الوقت بدي اشتري من هاي. okay بس بنفس الوقت انا هسه بجمع، لأنا انا مشتري يعني رابحة كل هذول، وضايل بس شوي واجمع لهاي واربح هاي. انتوا زي ما انتوا شايفين هون معاي 1189، فيعني قربت كثير عليها يعني. طيب طبعا متنا زي ما قلت لكم يعني توقعاتنا، طبعا ولا واحدة طلعت فيهم الا هذاك. طيب يلا خلينا ها يلا 1 2 3 لا يلا. okay مين ربح؟ okay القاتل هو هذا فربح. تحكي هو camper. okay ما بفهمش ايش لغته هاي، بس اللي فهمته camper اما الباقي لا. طيب والله طبعا هذا ال sheriff يا خسارة فيه بس. okay انا اعتقد بيحكوا انه هو على ما اعتقد حكى انه هون وين يا ربي دقيقة. حلو هون على ما اعتقد حكى انه هو صار camper، على ما اعتقد هيك حكى المفروض. راح اختار هاي فعليا، هم كلهم اختاروا هاي بس انا بختار. يلا شو نسوي؟ okay يا رب قاتل، يا رب murderer، يا رب. okay خلاص عادي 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 عادي. فعليا انا لما كنت قلت مرة فيديو بس انه لما يطلع لي خس عادي، انا اصلا بحب الخس لما عشان اجمع، عشان اجمع بس. اما اذا بطلع لي، اذا ما طلع لي خس وانا قاعد بصور لا بزعل، وبدي بدي يعني بدي يكون بدي يكون بدي بدي murderer وبدي sheriff فعليا، بس انه بس يعني ولا انا بحب الخس عادي عشان اجمع، بس أنا عشان بدي اسليكم فبدي اكون murderer، بدي اكون sheriff. متت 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 متت. طبعا هاي ايش الكاميرا، ما بدي اعمل ولا off ولا on، ما بدي اعمل اشي لانه فعليا ما بدي يعني خايف يكون كاميرا اطلع وجهي يعني، لانه فعليا ما عارف، مش عارف ايش الكاميرا اللي حاطينها. طبعا هذا من تحديث جديد على ما اعتقد. روبلوكس كل سنة وكل يومين، كل 4 أيام، كل 5 أيام لازم يكون في لها تحديث جديد. مين قاتل؟ مين موتني أصلا؟ ما حداش كان جنبي ولا وراي ولا قدامي ولا خلفي ولا إشي. okay يلا عادي مش مشكلة، بس مين قاتل بس أفهم، لأن أنا متت بس بدون ما أعرف مين قاتل. بس فهموني مين قاتل، مين قاتل ابن الحلال، مين قاتل؟ ما اعتقد هاي. نشوف هسه من عنا، شوف انه كيف موتتني يعني انا بعيدة عنها، بس مين؟ انا ما اعتقد بنت. yep كيف ابدا ما فكرتها هاي، فكرتها مين يا ربي؟ فكرتها هاي. طيب وينها؟ انا ما اعتقد كلكم فكرتوا زيي، فكرت انها هذيك. ايوه هاي هاي okay هاي هاي فكرت القاتل بين الآخرين. ايش حكت؟ انا مش فاهمة عليها بالمرة. okay فكرت انا هذيك القاتل وما ايش طلعت بالأخير انت. انتي قاتلة، انتي انتي. يلا ما علينا. يا رب يا رب يا رب. okay خلاص تمام ماشي يعني. okay طبعا اشتركوا بقناة اختي دلين، عشان لأن دلين فعليا ظلتها يعني ظلت فترة على رقم 1 واللي هو 146. مرة بقل يعني، مرة بتصير 141، يعني 141، ومرة بتصير 146، مرة بتصير 47. ما عندها إلا هذول الأرقام اللي بتصير موتنا عادي عادي، ما عندها إلا هذول الأرقام اللي بتصير فيهم. فلو سمحتوا يعني الدعم اللي عندي وصلت 300، وصلوا لها ل400 ولا 1000 أسرع وقت إذا بدكم يعني. فعليا هي زعلانة ويعني مش كثير صايرة تصور، راح أحكي لها إنها تصور يعني. طبعا أنا وياها صورنا فيديو يمكن باللون الزهري، وما بعرف إذا نزلت الفيديو دلين ولا لا، بس راح أشوف إذا نزلته ولا لا. طيب على ما أعتقد نزلته، نزلته ما أعتقد. okay بعد هنا هاي آخر جولة راح ألعبها، لأنه طلع لي murder murder، إذا ما طلع لي خاص راح أنهي الفيديو، إذا طلع لي خاص راح أنهي الفيديو، طلع لي murder هاي. oh my God، أقولها كانت عربية كذا، أكتب لها على أساس عربية. okay عربية، على أساس عربية. يا رب ليش بتطلع عزبية؟ ع وين؟ أنا كنت أحط okay على أساس عربية كتبت لها. خلاص ليش بيطلع أكثر من مرة murder؟ ليش ليش؟ إيه طلع كمان جولة على ما أعتقد طلع murder كان، إذا ما بعرف إذا كنتم منتبهين يعني كان murder. okay يلا يا ربي أنا حأسألها ايش دخل يا ربي. okay ما راح اعمل مشاكل، ما بدي مشاكل، طنشت. يلا okay okay ما راح ارد، تمام ما راح ارد اشي. يا ربي ما راح كمل، ما راح ارد. وين الاد؟ okay الاد الاد الاد، ليش هيك عندي كل شي ضايع؟ وين الاد؟ ما راح ارد. okay تمام خلينا نظل محترمين. okay ما بعرف ايش طلع لي فعليا، بس طلع لي خس ما اعتقد طلع لي خس. okay بعد هاي الجولة راح انهي الفيديو خلاص. okay انا لما قلت على اساس عربية كنت قاعدة يعني بمزح عادي هيك بتخوف بس بحكي عادي، بس هي ما فكرت موتني موتني انت القاتل عادي موتني مش فارقة. okay مين القاتل؟ ليش هيك ماتوا كلهم وانا مش عارفة القاتل؟ نسيت والله نسيت، علقت. okay لا عادي احنا ننهي الفيديو هون. okay لما يبان هاي لا لا 12 وبس. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا تحطوا like share اشتراك واشتركوا بقناة اختي وعن جد ادعموها كثير. وبس bye.